السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده مش فيديو تعليمي، ده عشان الناس تاخد فكرة عن الكاتينة ازاي بتتغير، لان في ناس فاكرة ان الكاتينة عشان بتتغير لازم الموتور كله بيتحل. ده سكوتر جيت 4 احمد باكن بيغير له الكاتينة وهو راكب، بس في سكوترات ما بينفعش يتغير الكاتينة والموتور راكب مكانه علشان بيبقى المكان ضيق، مفيش مكان يحرك ايديه زي ما هنشوف في الفيديو كده. فالموتور بينزل من مكانه ولكن ما بيتفكش الموتور عشان نوصل للكاتينة، احنا بس بيتفك الغطا بتاع الوش زي ما احنا شايفين كده، وبنطلع الترس بتاع الكامة وبيتغير الكاتينة عادي يعني. اسيبكم على الفيديو بقى.